لقيتك بعد يأسي واشتياقي، فقد رحل الجميع وأنت باقي. هواك مخلد أبدا بقلبي بأوردتي إلى يوم التلاقي. فديتك كيف تهجرني وتبقي لهيبك في الحشا قصد احتراقي، تكبلني بقيدك ثم تمضي وتتركني بميدان السباق. فأنت النور في ظلمات نفسي وأنت الشمس تشرق بائتلاقي. جمالك لا يحد له مجال، كأن العين شدت في وثاقي، فيوقفها سناؤك عند حد ولو عبرت على خيل عتاقي. أحس مرارتي في رجع صوتي ويصحب رجعه دمع المآقي، فلا عطر يؤرجحني شذاه ولا طعم أرى حلو المذاق. أعيش بحسرتي وأموت فيها إليك الله أشكو ما ألاقي. فقلبي بات يقنعني بقول يعاوده ويحلف بالطلاق، بأنك آخذ عقلي وروحي إذا حاولت في يوم فراقي.